هادو 99% ديال الناس اللي عايشين حياتهم طبيعيه كيف ما خاصها تعيش، وهذا هو داك الشاب اللي عنده واحد الاهداف كبار في حياته، اللي ديما كيفكر انه باغي يوصل لشي حاجه كبر من داك الشيء اللي كيتخيلوا العالم كامل. انفو كتوصل لهاد المرحله ديال انه كيولي عندك واحد الهدف اللي غريب نوعا ما، واحد الهدف اللي كيبان كبير لدرجه انه بعض المرات كتبدا تشك في راسك واش فعلا هاد الهدف حقيقي ويمكن لي انه نوصل ليه. فهاد اللحظه كتولي تعيش واحد الحياه مختلفه، كتولي تعيش في ضغوط مختلفه، وكيوليو عندك اهتمامات مختلفه على الناس الاخرين. الحاجه اللي تقدر تزيدك لقدام كيف ما انها تقدر تحبطك وتطيحك للارض، موضوع اللي يقدر يكون لك اشكاليه كبيره في حياتك، وخصوصا الا جاتك هاد الفتره وانت باقي صغير على انك تتحمل مسؤوليه الاهداف ديالك جسديا ماديا وفكريا. وهذا الشيء اللي كنعيشوا في المجتمع ديالنا حاليا، بزاف ديال الشباب عندهم اهداف اللي كبيره ديال بصح، اللي باغي يولي مليونير، اللي باغي يولي عنده شركه ديالو، واللي باغي يوليو عنده بزاف ديال البروجي. هادو حوايج زوينين، هادو حوايج اللي مزيان انهم يكونوا عندك وخاصهم يكونوا عندك، ولكن رد البال انك تاخذها بالطريقه الغلطه. الاغلبيه فينا ما باغيش يوصل لذاك الشيء، الاغلبيه فينا الغايات الحقيقيه ديالو ماشي هما لي بروجي، ماشي هما الفلوس، وماشي هو داك الشيء اللي كيشوف في السوشيال ميديا. كاين اللي باغي انه غير يعيش في سلام، باغي يعيش كالم، باغي يعيش واحد الحياه اللي يكون هو مرتاح فيها ومطمئن فيها نفسيا. ولكن ملي كيدخل انستغرام كيلقى واحد عنده 20 عام، واحد عنده 15 عام، كيدخل داك الشيء اللي بوه ما كيدخلوش، كيدخل داك الشيء اللي حياته كامله الا خدم عليها ما غيدخلوش. هنا الاهداف ديالك كتبدل، هنا الاولويات ديالك كتبدل تبعا لدوك الناس اللي شفتيهم في السوشيال ميديا. وخليني نقول لك بصراحه العباره، في هذه اللحظه هما اللي كيتحكموا لك في حياتك، وانت كتولي بحال العبد ديال السطوريات ديال الناس. تقبلها ما تقبلهاش، هذا الواقع يا صديقي. انت يا عبد للسطوريات ديال الناس، الفيديوهات ديال الناس والنجاحات ديال الناس. وهذا الشيء كيتثبتوا لي رده الفعل ديالك، رده الفعل ديال اي انسان مغربي او اي انسان عربي طبيعي. كتشوف واحد الشاب اللي ضارب طوموبيله واعره انت غادي تبغيها، كتشوف واحد الشاب اللي مفرح والديه حتى راك غادي تبغي ديرها. وهذه واحد الحاجه انا كنفتخر بها، وكنبغيك انك يكون عندك اهداف بحال هادو. غير هو رد البال انك تحاول توصل في ذاك الوقت اللي وصلوا فيه الناس. كل واحد صديقي والوقت ديالو، كل واحد والوقت اللي مكتاب ليه انه يعيش فيه واحد الحاجه، وراه ما غاديش تموت حتى تكمل كاع الرزق ديالك اللي مكتبه لك الله في الدنيا. الا كان سيدي ربي مكتب لك 15 مليار، راه ما غادي تموت حتى تكمل ديك 15 مليار ديالك. تقدر تاخذها في مده وجيزه في حياتك وتساليها وتوفى، وتقدر انك تاخذها على مدار سنوات طويله وتوفى. الوفاه ديالك او الرزق ديالك بيد الله، ولا يعلم الغيب الا الله. وانا كنوصل لك الفكره، وما كنحاولش نحط واحد المقياس للعطاء ديال الله عز وجل، انا فقط كنوصل لك الفكره، فما تفهمنيش غلط. ما بغيتكش تطيح في الديبرسيون اللي طاحوا فيها بزاف ديال الناس، ولا طحت فيها انا في واحد المده. الا واحد الانسان وصل لواحد النجاح، راح يتسيد ربي مكتب ليه يوصل داك النجاح في داك الوقت. ولا انت باقي ما وصلتيش داك الشيء اللي باغي، فراه عرف باللي وقتك باقي ما وصلش صاحبي. راه ما يمكنش انك تسابق ليا مع واحد الانسان في شي حاجه اللي انت ما كتحكمش فيها. نتسابق انا وياك في شي سباق طبيعي، في شي حاجه اللي نقدر نتحكم فيها انا وياك، ولكن الارزاق اللي حتى واحد فينا ما كيتحكم فيهم ما يمكنش ليا انه نتسابق معاك فيهم. مزيان انك تخدم وتقاتل، مزيان انك تحط اهداف، مزيان انك تضرب تماره، وسيدي ربي راه ما غاديش يضيعك في داك الشيء. غير هو ما طاحش في ديك المفارقه ديال انه علاش هو وماشي انا، علاش هو في هاد لاج وماشي انا في هاد لاج، وعلاش هو دابا وماشي انا دابا. هاد المفارقات اللي كطيح فيهم، هاد المقارنات اللي كتدخل فيهم بدون سابق انذار وبدون وعي منك، ركز لي على هاد النقطه، انك كتدخل فيهم بدون وعي. هادشي غيخرج لك على حياتك. وما نمشيوش بعيد، بزاف منكم دابا داخلين في ديبرسيون، بزاف منكم دابا كيعانيو نفسيا حيت باقي ما وصلوش داكشي اللي باغيين. بغيتكم كاملين في لي كومونتير تكتبوا لي الوضع ديالكم الحالي، حيت يقدر واحد الانسان يكون كيعيش واحد الفتره وكيصحاب ليه باللي هو بوحدو. بغيتكم كاملين تبينوا لي باللي راه ماشي بوحدو، باللي راه كلشي كيدوز من هاد الفتره، وهذه واحد الحاجه اللي عاديه. وهذا هو الهدف من هذا الفيديو، ان هاد الفتره اللي كدوز منها هي حاجه عاديه. عادي انك تقارن راسك بناس اخرين، عادي انك تتمنى شي حوايج اللي انك انت حاليا ما قادرش توصل ليهم، وعادي انك تحس براسك فاشل. غير هو ما تكونش عبد للناس، ما تكونش عبد الحياه ديال واحد الانسان اخر. الا كيعيش واحد الانسان حياه اللي انت باغيها، الله يسهل عليه. انا نركز في داك الشيء اللي نقدر نديرو دابا. واش نقدر نخدم ونركز اكثر، دونك نخدم ونركز اكثر. الا بغيتي شي حاجه ما تطلبهاش من الناس، الا بغيتي شي حاجه طلبها من الله عز وجل. دير اللي عليك وطلب من الله عز وجل انه يسهل عليك ويوصلك لداكشي اللي باغي فقط. ما عندك لاش توتر مع هادشي وتكون فيك شي امراض اللي غتندم عليهم في المستقبل. ملي غيجي الوقت ديالك غتعيش داكشي اللي تستاهل انك تعيشه، بشرط انك تكون تقاتلتي عليه وضربتي عليه تماره ديال بصح. كاين فرق ما بين لا ديسيبلين وما بين ستريس. خدم على راسك، نسى المحيط الرقمي اللي داير بك، ركز على اهدافك، خليك واضح في داكشي اللي كدير وتقاتل عليه يوميا. احتاجتي شي مساعده ولا كتحس براسك معطل، طلب الله عز وجل يسهل عليك. وكيف كنقول ديما، انت راك ماشي معطل، انت في المكان وفي الوقت اللي خاصك تكون فيه حاليا.